السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنحضروا واحد الكيك هماويه ديال تحميرة الوجه، شي حاجه رائعه. تابعوا معايا باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. ونبداو بسم الله على بركه الله. اول خطوه غنديرها في هاد الكيك اللي هي غناخد 10 الحبات ديال التمر اللي غنغسلهم ونحيد لهم العظم ديالهم، وعندي كاس ديال القهوه معصره اولا طايبه في كاسرونه عادي وصفيتها. غندير هذيك القهوه وهي سخونه على التمر، وغنحاول نطحنها بالميكسور اولا طحنوها في مولينكس حتى كتحصلوا على واحد الخليط اللي يعني مطحون مزيان على هذا الشكل هذا، وغنخليوه يبرد. وندوزو المرحله الثانيه ديال هذا الكيك. المرحله الثانيه ان شاء الله اللي غنحضروا هذيك الكراميل بالكاوكاو اللي كيجي فوق الكيك. اول حاجه غناخذ كاس ديال السكر سنيده، احتاجيت هنا غير كاس صغير ديال السكر سنيده، درتو على نار مهيله فوق البوطه. غنخليه يذوب باش يولي لنا على شكل كراميل. منين كيذوب لنا كنحاول نقص البوطه ونخلي السكر حتى كيذوب مزيان، حتى ما تبقى حتى حبه ديال السكر باينه في هاد الكراميل. منين كيذوب مزيان كنضيف عليه واحد فلون كراميل، كنديرو عليه عوض الحليب. كندير هاد الفلون هذا ديال الكراميل كيعطيه واحد المذاق كاضافه اللي هي مزيانه، كيعطي مذاق زوين. وكندير كذلك معلقه كبيره ديال الزبده، وكنحرك مزيان حتى كنحصل على كراميل. كنضيف عليه تقريبا واحد نص كاس صغير ديال الكاوكاو اللي حمرته في الفران. هرمشته شويه هكا في الهاشوار غير شويه، وضفتو عليه كاضافه اخرى. تقدروا ديروا عوض الكاوكاو تقدروا ديروا اللوز محمر ومطحون اولا الكركاع حتى هو كديروه يتحمر شويه وكطحنوه وكديروه على هذا الكراميل باش كتحصلوا على هذا الخليط على هذا الشكل هذا اللي كيجي رائع صراحه، كيعطي اضافه رائعه للكيك. وندوزو باش نحضروا الخليط ديال الكيك اللي غنحتاج فيه 3 ديال البيضات بحراره المطبخ، وغندير 2 معالق ديال السكر. ما نفوتوش هذا القياس هذا باش كتجينا هي هذيك في الحلاوه، لانكم عارفين درنا الكراميل ودرنا الشوكولا، يعني ما بغيناش نحليوها بزاف. نسمت براس المعلقه ديال القرفه وقبيصه ديال الملحه باش كيتوازن المذاق. وانا كنخلط وانا كنضيف تقريبا كاس لارب ديال الزيت. بالنسبه لعبره الزيت درت غير كاس ديال هذاك الكاس اللي كنشربوا فيه اتاي، هو باش عبرت انا الزيت كاس لارب. وانا كندير وانا كنخلط. وخديت كذلك هذاك الخليط ديال القهوه او التمر من بعد ما برد، كنضيفو كذلك تدريجيا على هذا الخليط هذا وهو كيتخلط. من بعد ما خلطت المكونات مزيان دابا غادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق خاص بالحلويات درت قياس 2 كيسان ونص ديال الدقيق باش عبرت الدقيق باش عبرت الزيت. وهنا بالنسبه للكاكاو درت 2 معالق ديال الكاكاو، ما يعادل 2 ساشيات ديال 7 غرام، يعني مجموع 14 غرام ديال الكاكاو. هنا قلت لكم درت 2 كيسان ونص ديال الطحين مع 2 خمارات ديال الحلوى، كل خماره الوزن ديالها 8 غرام، ما يعادل 16 غرام ديال الخميره ديال الحلوى. كندير هاد المكونات وكنخلطهم وكيجيني الخليط على هاد الشكل هذا. كنخلطو مزيان بيدي وكناخد المول اللي غادي ندخل الفران. اي مول عندكم سواء مربع دائري اي مول. انا عندي هذا دهنته بالزبده ورشيطو بالطحين. دابا غندير عليه هذا الخليط وغندخلو للفران. طياب تقريبا ما خداتليش اكثر من ربع ساعه في الفران على درجه الحراره 180 دغيا كطيب. نقصو عليها وخليها طيب على خاطرها. من بعد ما كطيب لنا الكيك ونخليوها تبرد غندير لاصوص ديال الشوكولا. احتاجيت 100 غرام ديال الشوكولاته السوداء، درت عليها واحد دانيت شوكولا. غنخلط مزيان باش كنحصل على واحد لاصوص ديال الشكلاط اللي كتجي رائعه ولذيذه بزاف. هاد لاصوص اعتمدوها في الكيك ديالكم صراحه غتعجبكم. من بعد ما بردات لي الكيك قلبتها هكا في المول ديال التقديم. غندوز ندهنها بهاد الصلصه الشوكولاته، ندهنها مزيان من الجناب ومن الاطراف. هي هاد الكيك هي براسها كتجي هشيشه رائعه،
ما كتحتاجش لا تسقيها لا حتى حاجه، فقط ضبطوا المقادير اللي عطيتكم. كندهنها مزيان بهاد لاصوص ديال الشوكولا، وكناخذ هذاك الكراميل والكاوكاو اللي حضرت معكم. يعني راه هاد الكيك كتجي صراحه بحال المذاق ديال سنيكرز، البيمو ديال سنيكرز كتجي بحال في المذاق واحسن. صراحه بالمذاق ديال القرفه والقهوه والتمر كتعطي مذاق رائع. جربوها وان شاء الله غتنال الاعجاب ديالكم في هذا العيد. من بعد ما درت هذيك الطبقه ديال الكراميل والكاكاو، حاولوا تقدوها هكا بالملعقه وتجي هكا من الفوق، وكندير عليها لاصوص اللي شاطت ليا. درتها هكا فشي بوشيطه اولا فشي بلاستيكه، نديروا خطوط هكا من الفوق كتزين وكتجي على هذا الشكل هذا. خليوها تبرد وقدموها، كتجي رائعه جدا. نسيختو هذيك الكيك كتجي هشيشه ومذاقها رائع، زائد هذيك الاضافه اللي درنا عليها من الفوق والصوص ديال الشوكولا. صراحه جات فنه فنه فنه. جربوها وغتنال الاعجاب ديالكم. تعليكه جات فيها رائعه. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. خليو لي التعليق، ما تنسونيش من الدعم باش ان شاء الله نبقى نحط لكم وصفات جداد.